بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فالصيام حكمته العظمى والكبرى أنه يوصلك إلى تقوى الله عز وجل. ما علاقة الصيام مع التقوى؟ مما التمس في ذلك أن الصيام سر بين العبد وربه، أن الصيام سر بين العبد وربه، ومعنى ذلك أنه لا يطلع عليك أحد أنك صائم صياما حقيقيا إلا الله جل الله وتقدس. فبإمكانك أن تأكل وأن تشرب في مكان لا يراك أحد، ثم بعد ذلك تكمل صومك ولا يطلع عليك أحد. إذن أنت في صيامك تراقب الله عز وجل وتحقق ركن الإحسان، الركن العظيم من أمور العقائد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فحقيقة أنت في صيامك تراقب الله، أنت تعبد الله في الصيام على ركن الإحسان. فاستشعر هذا يا أيها الصائم، إن استشعارك لهذه المسألة حال صيامك وأنت تعلم يقينا أنك لا تستطيع أن تأكل ولا تستطيع أن تشرب ولا تستطيع أن تفسد صيامك، وأنت تستشعر أن الله مطلع عليك في ذلك، استصحب هذه المسألة معك في بقية عباداتك. فراقب الله في صلاتك، وراقب الله عز وجل في سمعك وفي بصرك وفي جوالك هذا الذي تقلبه. اعلم أن الذي راقبته في صيامك مطلع على ما تراه في جوالك. اعلم أن الذي راقبته في صيامك مطلع على ما تسمعه من أشياء. اعلم أن من راقبته في صيامك مطلع عليك في كل حالة من أحوالك. فالصيام يوصلك إلى مسألة عقدية عظيمة، من استصحبها وصل إلى تقوى الله، أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. أوصي نفسي وإخواني بأن نستشعر هذه المسألة في كل يوم من أيام صيامنا، فهي من المسائل العظيمة الموصلة إلى التقوى. نسأل الله أن يرزقنا تقواه في السر والعلن، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.